وانا يا ابني مش قلت لك ما تلعبش مع ابن الشحات ده تاني؟ انا اسف يا ابويا. عمو انا مش فيني بقى ابقى كده. شاب يزعق ازاي زي عيال الشوارع؟ مش قلت لك ما تلعبش معاه تاني؟ انا اسف يا ابويا. انت كل مره تقول لي انا اسف. يلا امشي معايا. اجل انا نعمل وكيل. خد يا عمو. كل شكرا يا ابني. شكرا ما تتحطش، انا الناس بتزلنا عشان انت بتشحت. بعد اذنك لو شحطت تاني انا هسيب لك الدنيا وامشي. ارمي القلب ده كده. ارمي. معلش يا ادم مش هعمل كده تاني يا ادم. انا مش قلت لك ما تخليش ابنك يلعب مع ابني تاني؟ معلش يا بيه. معلش يا بيه يا ابني. قلت لك يا ابني الناس دي مش من مستوانا يا ابني. ده فعلا مش من مستوانا يا ابني. عيش يا ابني. يا ابني عيش. معلش يا باشا. خلي ابنك جنبك. ماشي يا باشا. خلي ابنك جنبك. لو لقيت ابنك تاني بيلعب مع ابني اقسم لك بالله اني هقتله. انا هقتله يا باشا. معلش. طب يلا هقول لك كلمه واحده، ما تقعدوش في المنطقه دي كلها تاني. خلاص. انا مش عايزكوا تقعدوا في المنطقه دي تاني. انا هقتله يا باشا. انا هقتله. واسف دي هتعمل معايا ايه؟ مش هنعمل كده تاني. تلم هدومك دلوقتي الحاجه بتاعتك دي وتمشي من المنطقه خالص. انا مش عايز اشوفك في المنطقه تاني. انا اسف. يلا يا ابني. يلا.